السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بيكم في موضوع جديد بنتكلم فيه وبنجاوب فيه على سؤال من الأسئلة المهمة جدا اللي بتجيلنا على منصاتنا على السوشيال ميديا. موضوعنا النهاردة هو الزوائد اللحمية عند الكبار. طبعا موضوع مهم، نتائجه، نسبة تحسنه، نسبة فشله، نسبة رجوعه، كل ده هنقوله النهاردة إن شاء الله. طيب كلمة زوائد لحمية عند الكبار، يعني الزوائد اللحمية واللحميات عند الكبار بتتكون في مكان محدد، بتتكون في منطقة خلف الأنف وبتتكون في منطقة الجيوب الأنفية ببساطة. طيب وعادة المكان بيكون خلف الأنف والجيوب الأنفية وغير مكان لحمية الأطفال. خدوا بالكم، مكان لحمية الأطفال بيبقى خلف الأنف في نفس المكان بتاع لحميات الكبار. طيب سبب وجود وظهور هذه اللحميات الحقيقة غير معروف، نظريات كتير جدا مش هنوجع دماغكم بيها، ولكن مفيش سبب أساسي لو منعناه ما ترجعش. طيب امال الفرق بينها وبين لحمية الأطفال إيه؟ الفرق بينها، خدوا بالكم أنا قلت كلمة لحمية أطفال ولحميات الكبار، لأن لحمية الأطفال بتبقى عادة لحمية واحدة، جزء واحد، تضخم واحد موجود خلف الأنف. لكن اللحميات والزوائد اللحمية عند الكبار دي عبارة عن عاملة زي عنقود العنب، وبتكبر وبتتفرع وبتبقى شجرة. عادة بتبقى خارجة من المكان لحمية الأطفال، وكتير بتبقى خارجة من الجيوب الأنفية. طيب بنشخصها ازاي؟ بنشخصها بالكشف العادي ممكن، وبالمنظار وبالأشعة المقطعية. نرجع لموضوعنا، هل لحميات والزوائد اللحمية للكبار نسبة نجاحها ايه؟ نقدر نقول ان لو اتشخصت صح واتشالت صح، تمام كده، نسبة النجاح والتحسن بتبقى 100%. خدوا بالكم انا قلت نسبة تحسن، يعني الاعراض كلها بتزول، يعني كل الاعراض، سدة الانف والصداع والبلغم والمخاط، كل الكلام ده بيروح. لكن السؤال المهم، هل نسبة النجاح 100%؟ يعني ممكن ترد مرة تاني؟ اه طبعا. ليه؟ لان المشكله عاده بتبقى في الشخص نفسه، المشكله بتبقى في انسجه هذا الشخص، ان هي عندها استعداد ان هي تكون لحميات مره تانية. ففعلا هي رجوع اللحميات مش خطأ طبيب ولا خطأ جراحة، ولكن مشكلة في الأنسجة، ومشكلة في أنسجة المريض نفسه. طيب سؤال هيجي لي يقول لي، طب احنا ليه نعمل عمليات بقى طالما بترجع مرة تاني؟ بنشيل اللحميات ليه طالما بترجع مرة تاني؟ لا طبعا. لو حد فيكم شاف مريض عنده لحميات أنف ومدى المعاناة ومدى الشكوى ومدى التعب اللي هو بيبقى فيه من الكتمة بتاعت مناخيره، من الصداع، من البلغم، من المخاط، من وجع زوره، من فتحة بقه، من كل الكلام ده، لازم يشيلها. حتى ان هي، طيب هو السؤال المهم، لما بتتشال بترجع امتى؟ عادة الحقيقة لما بتتشال بنشوفها بترجع كتير جدا بعد من 5 ل7 سنين. وعلى فكرة في ناس شالت اللحميات ما رجعتش مرة تاني، ولكن احنا دايما بنقول ما نحددش وما نقولش 100% هترجع ولا 100% مش هترجع. طيب ايه احسن طرق استئصال اللحميات؟ الحقيقة الأجهزة الحديثة اللي بقت موجودة في عياداتنا ومراكزنا الحقيقة بقت تسرع وتسهل، وبقى نسبة الاكيوريسي او الكفاءة او الدقة في شيل اللحميات بقت عالية جدا. فمثلا في وجود المناظير، في وجود الراديو فريكونسي التردد الحراري، في وجود الكوبليشن، كل الحاجات دي، وفي وجود الشيفر اللي هو الجهاز اللي بناكل بيه اللحميات بدل ما كنا بنشدها جزء جزء، لا دون بنخش بيه وبنقدر نشيل اللحميات بدقة شديدة جدا، وبنقدر نفضي الجيب الأنفي، نفضي المكان اللي فيه اللحميات، بحيث ان نسبة التحسن ونسبة الأعراض بتنتهي تماما. يا رب نكون فدناكم في موضوع لحميات وزوائد الأنف عند الكبار، وزي ما دايما بنقول اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي دكتور هشام إبراهيم.